قصيدة هل فرض نفسها مثل ما قلت، هي قصيدة حياة البادية، واللي انتشر المقطع اللي مع سمو الأمير عبد العزيز بن سعد أمير منطقة حايل، الله يحفظه ويطول عمره، كان لي لقاء معه وانتشر المقطع كثير يعني، واثنى عليه الله يجزاه خير ويطول عمره إن شاء الله، اللي هي حياة البادية. حياة البادية هذه عقب ما انتهينا من بيت الشعر والبدو والانتخابر نزلنا بالديرة، وعقبه بسنتين طلعت على أماكن احنا كنا نرتاد أول يوم البادية، ولو والله متغيرت الأرض، تخبر عوامل التعري وهبايب، ومرت علينا وقت صروف وقت دهور، وتذكرتك الوقت وقلت القصيدة هذه يوم أقول سميت بسم الله يسوق المقانيف الواحد اللي يمرح على النون والكاف، واخذت من زهرة تماثيل تقطيف، هضن علي من يوم قمت العب القاف، والبارحة عيني تقل وسطها شيف شيف يشيل الشوف ويشل الاطراف، سهران ليلي والضماير مواجيف، والدمع من عيني على الخد خذاف، يا منجي ومقفى سوات المخاطيف، وادبح بهيم الليل والفجر كشاف، والله يا لولا شفتين من الكيف، من جوف بغدادية تنترع فرعاف، اللي يصب صاف الكيف من صافي الليف، فنجال همين توصف بالاوصاف، ان قلت يكفي عن جميع المصاريف، ما حلوة ما جدها كود عراف، يا قمت فاهدس انت قل لي معاطيف، اللي مواليف وانا لهم ميلاف، مثل البطاط اللي على شاطي السيف، تحوفهن يمناي نزهات وانضاف، من بيننا عهد قديم ومحاليف، من دور عود ما شراه الا الارفاف، حمى عليهن بس سنين المعاقيف، شهرين يحملهن على ذي الاكتاف، عشاه من خشم القصيرة مخاشيف، اللي ما وصل بديار طيار الاشعاف، جاب الدلال الاولات المهاديف، معهن سهرت الليل وانكرت الاطياف، قمت اتذكر ماضيات السواليف، يوم كل في ذي الكراغاف، انا على قلبي اسوات المراضيف، كنا اهتدلاها القذايف من اللاف، ولي ذكرته ذا سرينا عواريف، قبل بدا مرشد على راس مشراف، اليوم قلت بتمشى مع الريف، بلكي يتوسع خاطر ان شاف ما عاف، مريت بديار النفود وحجريف، ومريت كيان عليها السفساف، الجو خالي والخلا كلها مخيف، وين البيوت لها كالحين وقاف، مثل الهضاب الي ذري عن الهيف، ورباع ما لفت عن الضيف بالفاف، يكرم بها العاني وتذر الهذاليف، ويا منبه لحدته بيض الاسياف، ويا ما حلا يا قيض وبل طريف، على العدود اللي على مقمها ظلاف، يثوع الدخان جوله مزهيف، بين الرواق ومحجر البيت ورفاف، يا شب في بيت انكسوره مشانيف، شغل البنات اللي عملهم بالانصاف، الشاي مات الناع مات الغطريف، اللي هواهن للوليد نحاف، العصر قلل من حاف السراجيف، مثل المهار الشقر زينات ولطاف، وتوافقوا على الشرف والمشاريف، وكل انقنع وقفه بصدق ومحلاف، لكن بلا البدو اللي يكمل الصيف، وهبت ذعذع الهبايب بالاصناف، يا ويل كم يهل القلوب والملهيف، يا تزيل بن سهيل ما فيه محراف، بدت تثلم بالبيوت المقاييف، وتسثرت هروج البدو في كل مخلاف، جاهم طريزي بعيد المناسيف، على ذلول تقطع عده وزفزاف، تجمعوا عنده شيوخ وعريف، يقول جيت هباج وفياض وضفاف، خذوا علومه مترهين المواليف، بالليل شور وطلعت الشمس الاسلاف، كل خذا له وجهه دون توصيف، غربال رعى الحب سنى لها وخلاف، يا وسع فرقت خطو بيت اليحيف، ويضوق صدرلي على الهجم محاف، ما ينزلون الا العشاء عقب تسليف، ومن زالهم روس النوازي والاشراف، وقودهم من عجز الارطم مقاعيف، ونجورهم وقت السحر ترق فرقاف، وقت الربيع وزاف نبت الزفازيف، والفقع يجنونه وللصيد من القاف، كل يجيك يزحف الطرش تزحيف، ما بين خب وروض وطعوس وشعاف، ديار مراها منيه الا المشاعيف، مشقتهم الدنيا وتجميع الالاف، هذه حياه البدو ومطرد العيف، ذكرت موجز للي يسمع ولا شاف، 25 مضن كنه طيف، مع البدو نافي ونوفي ونستاف، وبعد السنين وعايزات التواصيف، ما دربنا الا لحدود ومنكاف، صرنا مثل طلاب راع العقاريف، نبي البداوه والبدو وقتهم طاف، صاروا خيالا ينسجونها بتوليف، حدتهم الدنيا والايام زلاف، وديارهم تذرع عليها العواصيف، ودار انخرت من روس الاجواد تنعاف، وقلبي اللي مثل دفه الشريف، غدك مريشن على عود صفصاف، ولا الذين اشوف في شذره السيف، قدام من لرف قلبه ولا راف، من شوفت الى الدار وانا على قريف، الدار قرده وهلا تحت الالقاف، يلا طلبتك يا وسيع المحاريف، ديما مديما مستديما لها قضاف، يمطر على ديار بها كرم الضيف، لو ما بها غير القطار
وام الاعراف وديار الرجال اللي عليها التحاسيف عسى عليهم تشتبك كل الارياف وصلوا على اللي شرف الدين تشريف مهب ذعداع ومه الهتاف. اللهم صل على محمد صح لسانك ما شاء الله ما شاء الله ابداع وتجولت بينها الله يطول عمرك. وهذا ما دام عجبت امير حايل وجه السعد اكيد تعجب الناس كلها. الله يطول عمره اعطانا دعم الله يحفظه ان شاء الله. وتستاهل تستاهل ابو احنا نبي نجعل الختام يمك الله يطول عمرك سواء قصيده او كلمه او اللي انت تشوفه. احنا في هاللقاء المبروك لقاء مع شاعر وشاعرنا جهز ابن فلاح شريح الشمري الختام نجعل كلمة يمك سواء تختمها بقصيدة أو بسالفة أو قال أنت يمك الله يطول عمرك والختمة. والله أني أشكرك أنت يا أخوي أبو عبد الله وأشكرك وأشكر متابعينك وأنت صراحة لك بصمة وكنت عندك برنامج أيضا مجالس مفتوحة بالمنطقة وتجولت كثير وهالحين بمجال الشعر والله يبيض وجهك ويوفقك إن شاء الله لما يحب ويرضى. وحنا نقول الكلام هذا ونسأل الله سبحانه وتعالى أن الله يهدينا على ما يحب ويرضى وأن الله سبحانه وتعالى يهدانا على الكلام اللي يرضيه هو سبحانه وتعالى أولا ثم المستمعين أو المثوقين الشعر أو ربعنا عامة من أهل الشعر. والله أني هذا اللي أنا ختم فيه هما أبيات يقول يلا يقول أبيات ودي ختم بها لأنها طلبة لله يقول يلا بدعوة مسلم مستجابة في ظهر غيب يجيبها عالم الغيب فيها سعة رزق وصلاح ومهابة وكرامة يغثر بنا المشاريب ويلا بعلم طيب يقتدابه ومجد تبهابه جميع على صاحب وعرض النزيه من العيا والعيابة سترت يشب وسترك عقب شيب ويلا بصيب ما يزحزح جنابه يحري ويذري عن سموم اللوهيبه يجتمع دين ولين وصلابه يوصف على هداك وسواج وهديب ويلا بكلمة حق تنهي طلابه نكسبها حسنة ونكسبها طيب عسى كلام إنسان جابه وكتابه يوم القيامة شاهد اللي عنا العيب ويلا مرافق تنبي والصحابه في موقف ما فيه شك ولا ريب من ندعى يلا ومنك لقابه يا مالك مالك شريك ولا صيب. سلامة الله يزاك الله وجهك ونسأل الله يوفقنا وإياك لكل خير. كان هذا اللقاء في مجلس الشيخ الشاعر الله يطول عمره. نكتفي بالشاعر يا ابو عبد الله والله والله تستاهل ما يتز... انت من سنة شيوخ من عائلة شيوخ الله يطول عمره هذا الحقيقة احنا ما طول عمرك الله بعد حر لا والله انا كلامك وانا لقبت بالقاب حتى بالشعر كثيرة يعني ولكن كل هذه والله ما لي فيها يعني لله الحمد الشاعر يكفي. أما بالنسبة للشيخ مثل ما قلت حنا من لله الحمد من عرب مقدم عرب من أولنا وتالينا ولكن عاد الشيخ فيها اللي عند الحكومة معترف فيها اللي هو شيخنا سحلي العبد الله بن هزاع والله يحفظه ولد عمي وأنا أعتز فيه اي والله وكلمة شيخ هذه على ما قال منك انت انا اعتز بها الله يطول عمرك يطول عمرك. متابعينا الاعزاء نسال الله ان يكون وفقنا بهالنقل الجميل مع شعرنا الجميل والكلمات الجميله. نهايه مجلسنا وكلمتنا نقول سبحانك الله وبحمدك اشهد لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. شكرا لكم.